المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، الذي جمعنا بكم في هذا الجامع المبارك وفي هذا الافتتاح الكريم، وإنني أسأل الله عز وجل أن يجزل الأجر والمثوبة لمن كان سبباً في إنشاء هذا الجامع، وأن يوصل أجره لمن بني على نيته، وأن يجعله عليه بردا وسلاما في قبره، إن ربي على كل شيء قدير. ثم أرفع شكري وتقديري لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، موافقته الكريمة على رعاية حفل افتتاح هذا الجامع، وأشكره لتكليفه لي بحضور وتدشين افتتاح هذا الجامع، وأبلغكم سلامه ودعواته حفظه الله، واعتذاره أيضاً عن الحضور لظروفه الخاصة. وقد اطلع حفظه الله على مكونات هذا الجامع بشكل تفصيلي وبصور مرئية، وبارك هذا المشروع الكريم فجزاه الله خيرا. ثم باسمكم جميعاً وباسم فرع وزارة الشؤون الإسلامية بمنطقة عسير نرحب بضيفنا الكريم الشيخ سعد العتيق، ونشكر له استجابته وتكبده مشاق السفر لتلبية دعوتكم وحضور هذه المحاضرة وإلقائها لتكون بداية ونواة خير بإذن الله عز وجل في هذا الجامع. ثم أبارك لكم يا رواد هذا الجامع وجماعته على الموافقة على افتتاح الجمعة في هذا الجامع اعتباراً من هذه الجمعة، فنحمد الله عز وجل الذي بفضله تتم الصالحات وتجتمع الخيرات. وأدعو أخي الشيخ سعد لإلقاء محاضرته والتي هي بعنوان أسباب انشراح الصدر. أسأل الله أن يشرح صدورنا وأن ييسر أمورنا وأن يتقبل منا ومنكم، إن ربي على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسأل الله أن يحرم هذه الجباه الراكعة الساجدة عن النار، وأسأله جل وعلا أن لا يشوي خلقي ولا خلقكم بالنار، وأسأله بمنته وباسمه الأعظم الذي جمعنا في بيت من بيوته فوق ملكه أن يجمعنا غدا في ظل عرشه وعلى الأرائك متقابلين. قولوا آمين. وأسأل الله سبحانه وهو سامع الصوت سابق الفوت، وكما رفع هذا الجامع لذاك الذي مات رحمه الله أخونا الشيخ عبد الله رحمه الله وبارك في ذريته، أسأل الله أن يكون الله جل وعلا قبل هذا البيت فبنى له بيتا في الجنة وأصلح ذريته من بعده وبارك فيهم، وجعل هذا البناء وهذا المجمع نوراً في قبره ونوراً يسعى بين يديه، وأن يصلح ما تركهم من ذرية وولد. قولوا آمين. اللهم آمين. أحبتي، أصحاب الفضيلة بين يدي شكر الله لهم تواضعهم يوم أن جلسوا في هذه الروضة، وكان الأحق بهم أن يكونوا هنا. وشكر الله لصاحب الفضيلة الشيخ حجر الذي قدم للمحاضرة حفظه الله، وجزى أمير منطقتنا الغالي خير الجزاء يوم أن بارك هذا العمل ويفتتح على رعايته. وأفتتح الآن كلمتي عن انشراح الصدر. أخطر سجن في الحياة هو القفص الصدري، ولذلك تجد أن بعض الناس بيوتهم واسعة ومراكبهم فارهة وأرصدتهم ممتلئة،
إلا أنه لو وضع بين يديه مرآة لاستعاذ بالله من صاحب المرآة والصورة اللي انعكست مع أنها صورته. مهموم حزين في وجهه من الظلمة والهم والغم ما يدل على أن في صدره الهم قد جثم، مع أن البيوت توسعت إلا أن القلوب ضاقت. ويقول لي والدي يوما: بيوتنا يا بني كانت قصيرة الفناء صغيرة، لكن والله ونبوك أن فيها انشراح، ما الحي كله ما تنشرح صدورهم كلهم لن يكونوا كانشراح رجل من الأولين. ما الذي ضيق الصدور؟ البعض منا معاشر الأحباب يعيش كئيبا حزينا، والأسباب لانشراح الصدر معلومة، ولن آتي بشيء جديد، لكني أقدم بمقدمة فأقول: لو أن أحدا في جامع الشيخ عبد الله هذا الآن بشر بالجنة وعرفنا أنه ذاك، الله يجعلكم في جنات النعيم، وأسأله باسمه الأعظم أن يدخلكم الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب، وأن يغفر لآبائكم وأمهاتكم. اللهم صل على محمد آمين. لو علمنا أن رجلا معنا الآن من أهل الجنة، أليس من البديهي أن ننطلق إليه نقول له: ما السبب الذي أدخلك الجنة؟ ما ننكب عليه نحب خشمه ولحيته ونقول: يا أبا فلان ما الذي أدخلك الجنة؟ كلنا نريد السبب حتى نعمل عمله فندخل الجنة كما دخل. الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام بشر صحابي دخل المسجد، وقبل دخوله قال: يدخل الآن عليكم رجل من أهل الجنة. والله لو قال الحبيب أنه سيخرج مع المحراب ما تلتفتون إليه، عيوننا تنظر في هذا الباب، من الداخل من أهل الجنة؟ دخل رجل لا يعرف، صحابي جليل. وصحابة الحبيب عليه الصلاة والسلام هم النجوم، بأيهم اقتدينا اهتدينا، وليس فيهم أيها الأحباب إلا عدل. لكن هذا الصحابي ما اشتهر بالزكاة بدفعها، ولا الصدقات، ولا الجهاد، ولا العلم، ولا كثرة المجالسة. كان له عمل خفي كان يختفي به في صدره. كان هذا الرجل الذي بشر بالجنة، وكانت في بعض الروايات لحيته تقطر من الوضوء، وكان حذاؤه تحت أبطه، دخل فنظر إليه عبد الله بن عمرو بن العاص، ولا بد أن يكشف السر، ما الذي أدخله الجنة؟ فتبعه، والقصة تعرفونها، 3 أيام ما وجد شيئا زائدا. فلما انتهى وفرغ من المتابعة والمراقبة أخبره أنه في رواية أن بيني وبين أبي ملاحاة، يعني بيني وبين والدي مشكلة، أريد أن أبات عندك. أحبابي 3 أيام، وكانت النتيجة ليس إلا ما رأيت، ما فيه زود، ليس عندي طاعة زائدة غير أني ما بت وفي قلبي غل على مسلم، وما حسدت مسلما على نعمة أنعم الله بها عليه. قال: هذه التي بلغتك والتي لا نطيق. عمله الذي أدخله الجنة أنه ليس بينه وبين أحد مشكلة، ولو حصلت في النهار ما يضع رأسه على الوسادة إلا وقد أطلق السجناء. أتعلم أن صدرك سجن؟ كل إنسان 3 أيام مضت عليك لا تسلم عليه، إنك أدخلته في صدرك سجين برقم. وأحبابي بعضنا عنده قبيلة كاملة مدخلهم صدره، ما أدري وش هالصدر الذي يستوعب قبيلة وحيا وموظفين وبشر، وكل أسبوع لديه واحد يدخله. إنك لن تعيش سعيدا، وحياتك ليست إلا شقاء حتى تعلن الانطلاق وإطلاقهم: اخرجوا فأنتم الطلقاء. نتكلم عن الجنة قبل الجنة، أتحدث وإياكم أيها الأحباب عن الجنة قبل الجنة، جنة سلامة الصدر. الله أخبرنا جل في علاه أن أهل الجنة قبل أن يدخلوا الجنة أعطاهم نعمة، وأعطاهم عطية، وأعطاهم منة، لو لم يعطهم إياها لما استمتعوا في الجنة وما تلذذوا، لا بحورها ولا بقصورها ولا بأنهارها. وش هالعمل الذي أو النعمة التي وهبهم إياها وهم في القنطرة قبل دخول الجنة؟ نعمة ونزعنا ما في صدورهم من غل.
والله لو أعطيك كنوز الدنيا وفي صدرك غل على مؤمن لتكونن من أهل الهم والغم والضيق والطفشان ومكتئب وقلق ومتوتر وحزين، وتنظر إلى الدنيا بعين سوداء وتتنفس من ثقب إبرة. أسعدنا هو أفضلنا. ومن أفضلنا؟ قال الحبيب: أفضل الناس مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه يا رسول الله عليه الصلاة والسلام، من مخموم القلب؟ أهل القصيم يقولون إذا أرادوا تنظيف البيت خم البيت. خم وهي لغة عربية فصيحة، وهي من العامي الدارج وهو فصيح. خمه يعني نظفه. ولذلك تجلس في بيت أكرمكم الله كالقمائم. صدقون من بعض قلوبنا بيت خرب وفيه من القمائم أجلكم الله، ويحتاج تنظيف وترتيب وغسل وتعطير، ثم ينشرح الصدر حتى يكون كسعة الكون كله. مخموم القلب صدوق اللسان. من مخموم القلب يا رسول الله؟ قال: التقي النقي الذي لا إثم ولا غش ولا حسد. يعني أحبابي باختصار قلبه أطهر من ثوبه. وكثير منا يحرص على العطر، وحتى ولله الحمد من المنة ومن الغنى اللي حل في أوساطنا بفضل الله ما تقدر تفرق الغني والفقير. إذا دخل المسجد الثوب واحد والعقال واحد والشماغ واحد وكلش واحد، لكنك انظر إلى وجهه، بعضهم تنظر إلى وجهه تقول والله أحبه، تعرفه والله ما أعرفه، لكن تبارك الله انظر إلى النور، إن وجهه انعكس نور قلبه في وجهه. وبعضهم تنظر إليه وتقول ربنا اكشف عنا العذاب إنا موقنون. نعم تنفر منه القلوب. وما ذلك يا أحبابي إلا القبول اللي نشره الله لبعضنا ورفع من البعض. أكبر سجن هو سجن الصدر، ولذلك القفص الصدري هو السجن الانفرادي والزنزانة الذي إذا أدخلت فيها فلن تخرج حتى تحسن الوضع مع الله فيشرح صدرك. أفمن شرح الله صدره للإسلام. انشراح الصدر أحبابي منه، ولذلك تستطيع أن توسع بيتك وتوسع سيارتك وتتزوج أجمل النساء وتسافر إلى أجمل الشواطئ وتسكن أجمل القصور وتذهب للمنتجعات، وشايل معك الشنطة وشايل مع الشنطة الهم والغم. ولذلك يروح مهموم ويرجع مهموم. أسر تروح تمشى ويرجعون مطاقين ولا لا، ويتلعنون عند الإشارات قبل ما يوصلون بها، ويدخلون البيت متطاحنين متنابذين. طيب ليه طالعين؟ كان جلستوا في البيت. مشكلة. يقول لا أعلم، سريع الغضب، مهموم، ما في شيء، حتى إن بعضهم من سجنه في صدره وانتشار أو كثرة السجناء في صدره يا أخي ينظر الكون أنه ظلام وأن الكون هم. لا والله أن الدنيا جميلة، أقسم بجلال الله إنها لذة. الحياة الطيبة من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. الحياة الطيبة لأصحاب العمل الصالح. ولذلك كانت أمراض القلوب سرطانات، وأمراض القلوب كلها أورام، وأورام مميتة. لو قيل لعبد منا في عيادة الطبيب في رأسك الله يطهر أبدانكم وأبدان من تحبون وكل مسلم ومسلمة من الأدواء والأمراض، اللهم وارحم ضعف مرضانا يا رب العالمين. لو قيل لأحدهم يوجد لديك مرض سرطان لوكيميا دم، يرتاح؟ والله ما يرتاح. ويعطونه الكيماوي ويسقط شعره وينظر إلى الحياة ثم يتفاءل. وأبشركم السرطان بات علاجه ميسورا لأن الله يسره. أسأل الله أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. أقول مريض السرطان يركب هم. طيب يا حبيبنا إذا كان السرطان إذا دخل البدن وعالجوه بالكيماوي طاح شعره وطاحت حواجبه وسقطت لحية الرجل وشاربه، ولو نظرت إلى رجل به سرطان وأخذ العلاج الإشعاعي والكيميائي والله إنك لتحزن لواقعه وتبكي عليه وترحمه وترفع اليدين يا رب ارحم ضعف عبدك فلان. والله بعضنا مريض بالسرطان وهو ما يدري، مهوب في بدنه في قلبه. إذا كان الشعر يسقط من مريض السرطان فوالله إن الحسنات تحلق.
إلا أن يتغمده الله برحمته. إن ما نكفر صاحب الكبيرة، لكننا نخاف عليه. أقول إن مرض البغض الذي يكون في قلب بعضنا سرطان، فساد ذات البين هي الحالقة. وفي الحديث: ألا أخبركم بخير من الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: صلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. الحالقة يعني واحد أحبابي لا عمره 70 سنة ولو مات اليوم لن يجد في لحده ما ينوره من عمل صالح، لأن أبو فلان قلبه مليان غل والسجناء في قلبه، ودائما بينه وبين الناس شحناء، وعنده شوية كبر وشوي حسد وشوي بغض، جامعنا الأمراض كلها. ترى ظاهره زين، يصلي معنا أبو فلان أول من يدخل المسجد هو، وكريم وحجاجه منطلج ويطبخ ذي في مرق ذي، ما شاء الله كريم، وما شاء الله رجل إذا ذكرناه مدحناه. أما في السماء فساقط، أما في عين الله فساقط، أما في المقاييس الشرعية فلا يزن عند الله جناح بعوضة، يذبح ويصرخ يسوي اللي يبي. وين مشكلته؟ أخيه اللي سكن وإياه رحم ورضع وإياه ثدي، له 3 سنين ما سلم عليه، وينه نعم معه؟ وينه نعم وهو معرض للعن الله في نص كتابه؟ وينه نعم وهو مقطوع لربما قطعه الله؟ من وصلك وصلته، ومن قطعك قطعته. والشيطان الرجيم هذه الأزمان تراه متوهق مع شيباننا، وجدي وجدك تراهم متوهقين إبليس معهم، ما يطولون الزعل، وإذا زعل 3 أيام ولا هو نازل على خشم عمه يسلم عليه وعلى خاله، وما بينهم شحناء، ولو تشاحنوا وتصالحوا. وإنا يبي لنا 30 سنة عشان نصلح. لا، وإذا بغينا نصلح لازم بروتوكولات، يبركون ويقومون وحقوق ومعاديل وكل هذه، وعقب ما يعذب له 500 مسلم يقول لله. وين لله؟ الله يرحمك برحمته، والله مو هو لله. أنت معطيني اللي يجوك، لو معطيه لله تركتها لله قبل ما يجونك، وتركتها صافية لقلبك. الشيطان إذن عنده هندسة أكرمكم الله قذرة، هندسة تنفير القلوب. والحبيب يقول: يئس الشيطان أن يعبده المصلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش بينهم. أحبابي الشيطان لما يئس أن نترك الصلاة، مع أن بعضنا تركها، وأن نعبد غير الله، مع أن بعضنا أشرك، لكنه يئس. واليأس ليس انقطاع الأمل الكامل، يأس لا زال يعمل، حتى لا يقول واحد إذن لن يأتينا، لا هو يأتينا. فلما يأس منك يا نعم يلي تسوى 1000، يا كريم يا فاضل يا مستقيم، لما يأس منك يلي تستاهل نعم، قال: خله يصلي والوعد عندي، يلا حلها، خله يصلي أبو فلان والوعد عندي. ترى خالك قال وقيل، وبدأ يستقبل القتاتين ويستقبل النمامين، وبدأ بيني وبينهم، وما زوجونا ليه، ويوم اقسموا الأرض ما عطونا، وأمي ما بعد عطوها، وأبوي، بدت كتائب الشيطان تغزو قلبه المسكين. واليوم صاحبنا هذا ونعم مع كل الناس إلا مع أرحامه، هذا يستاهل نعم، ونعم مع الناس كلهم إلا أصحابه، إلا جيرانه، إلا رفقته. لذا الشيطان هذه الأزمان أحبابي يروج على العصاة مخدرات، ويروج على الصالحين أمراض القلوب وأدرانها وأورامها، كبر، حسد، بغض، إلى غير ذلك من مسلسل سنذكر بعضه. لذلك أحبابي عندما نتكلم عن سلامة الصدور ننظر إلى حياة حبيبنا عليه الصلاة والسلام. اذكر لي موقف صلى الله وسلم وبارك عليه انتصر لنفسه، موقف واحد: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. يرضخون قدمه وتسيل الدماء الزكية من قدمه عليه الصلاة والسلام، ويأتيه ملك الجبال: نطبق؟ لا تطبق، لعل الله أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله. يقف على عتبات البيت العتيق وينادي أهل مكة وقد جثوا وانكبوا تحت قدميه في ذل وهوان، ومع ذلك يقول بدون اعتذار. والكريم دائما أحبابي، الكريم شرواكم ما يلجئ صاحبا اختلف معه، أو جار تنابذ معه، أو زوجة اختلف معها، لا يلجئ أحد إلى الاعتذار. الكريم
اللي قلبه طيب. أما اللي قلبه خربان بالدنيا، اللي بالدنيا مسكين لن يرضى. ولذلك بعض الصلح بين القبائل وبين الأسر وبين الأزواج تنقلب لأنها مهب لله. أما لوها لله تلذذ بمناكفتهم وتلذذ ولو أنهم ظلموه، يريدها من الله. أعود، حبيبنا عليه الصلاة والسلام ما اضطر أهل مكة إلى أن يعتذروا. كريم وابن أخ كريم قال اذهبوا فأنتم الطلقاء. والله نودنا نكسر أقفال قلوب بعضنا ونكسر القفل ونضيع المفتاح بعد عشان ما يدخل أحد. زين، وقل لهم أنتم الطلقاء. وفي سؤال، يلي ما يبي يصلح وفي قلبه غل وفي بعض قلبه بغض، ولا تكره واحد عشانه باع وكسب، وبعت انت وخسرت، دخل سوق الأسهم وكسب وباع قبل ما ينتهي السوق ويطيح، وانت سربلت وراحت الحلالك كله. يا أخي هذا عطى ربي، مو من عنده، الله يجزاك خير. لماذا تحسده؟ لماذا تبغضه؟ لماذا تناكفه؟ ولذلك أقول أعود إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم فإنه أعتقهم وأطلقهم. وتدري أعتق من؟ أطلق من؟ خلوكم معي. أعتق من وأطلق من؟ أطلق بعضهم مشرك، بعضهم لا زال على الشرك، سامحه صفح عنه رجاء الإسلام، وعادوا كلهم ودخلوا في هذا الدين. يوسف عليه الصلاة والسلام، أحبابي، قصة يوسف في سلامة الصدر منهج من المناهج. وأنبياء الله جميعا كلهم جملهم الله بصفاء القلب. وللمعلومية، القلب خفي وأعماله خفية وأدواء خفية، لكن في قلوب بعض عباد الله رزقها النفرة من صاحب القلب المريض ومن صاحب القلب الأسود والقلب الذي كالكوز مجخية. ولذلك بعض الناس العجيب أحبابي ينفرون الناس منه، مع أنه يحاول أن يتجمل، يحاول أن يظهر، وعنده لسانا ما شاء الله سكب عسل سدر مدري من أطيب أنواعه، يقطر عسل، لكن كل يقول والله إن هذا ما ظنه صويدك، ذا ماس، لسانه فيه لحن. لكن يا أخي الحبيب كلامه لا نور عليه، وكلامه يحترق بين شفتيه. وهكذا يفضح الله من أفسد طويته وأفسد قلبه، يفضحه على قسمات وجهه وعلى فلتات لسانه. لذا أحبابي أعود إلى يوسف تعرفون قصته. أخذوه وهو في دوحة الصبا ولا زال طفل، رموه وكاد يموت، بيع بيعة العبد، راودته امرأة العزيز في عرضه، ثم سجن، آلام، سنوات من العذابات. ويوم أن استطاع قبل أن يعفو قال له أخ من إخوانه إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل. أحبابي، لو أني بجي يصلح بينك وبين أخوك، وأقول أخوك اصلح معه وترى فيه خير ويحبك ويثني عليك، مع أنه يقول أنك كنت صغير سرابيت بنت برجال طيب، وش رأيك أصلح بينكم بيصلح؟ يقول بعد، يقول أني يوم أني صغير ما فيني خير، أقلب وجهك يا مطوع أنت وياه، لأنني ذكرته بألم وذكرته بشيء ينقض الصلح. هذا ليس فقه. ومع ذلك عندما هم بالصلح وأن يصلح معهم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل. يعني بنيامين إن سرق صواع الملك فله أخونهم اسمه يوسف سارق قبله وما سرق عليه الصلاة والسلام. ويعني كمال الآلام. ودائما إذا اشتد الألم في قلبك وثبت الحق لك وقدرت على الانتصار والانتقام والاقتصاص ثم عفوت لله، زادك رب العالمين عزا، وكان عفوك له وحده، وعفوك يكون أجرك عليه. من عفا وأصلح فأجره على الله. يوسف عليه الصلاة والسلام عندما وقف إخوانه بين يديه ماذا قال؟ لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. وكانوا يبدون العذر. وترى بعضنا يتلذذ بأن يخطئ الناس وأن يذل الناس، وثم يقول بعد ذلك يجي ويعترف ويقول قدام الناس ويحلف له 35 يمين نصفها شركية وما أدري الباقي كيف وعلوم، ويعظم شيئا يمكن مو بربي، ثم بعد ذلك يقول عفوت عنك. ما عفوت، أنت أردت أن ترضي الشيطان والشيطان لن يرضى. لو كنت تريد ترضي الرحمن جعلتها لله خالصة، ثم قلت فمن عفا وأصلح فأجره على الله، اللهم اجعلها لك خالصة.
ما أعظمها وما أجملها أيها الأحباب. إذن نحن مع الشيطان في صراع يريد أن يلوث قلوبنا، مع أننا في غنى، وبعضنا لما اغتنى عن إخوانه وجيرانه وأصحابه ظن أنه مغتني حتى عن فضل الله وإعطاء الله وكلاء الله. تأمل في هذا الحديث الحسن: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة ليخيره، وفي رواية يزوجه من الحور العين ما شاء. لاحظ، وهو قادر. والله إن أحبابي لا يستطيع على العفو إلا الكرام، اللي في قلوبهم إخلاص، وفي قلوبهم إخبات، وفي قلوبهم تأمل، يتذكرون الله واليوم الآخر. إذا وقفت أمام الله والملائكة وجاء ربك والملك صفا صفا، النار قد جذبت وقد شاب الصغير وذهل كل إنسان عن كل من حوله، حتى المرضع تذهل، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وأنت عاري، فتنادى: نحن أولى بالعفو منك، خذوا عبدي إلى الجنة. ما تبيها النداء، والله إنه نداء يعشقه كل مؤمن. يحمد الله البعض منا أن الله جعل إخوانه يخطئون عليه وجيرانه. يا الله يجعلكم في حل. كنت في حج قبل 3 سنوات، وكنت في يوم عرفة كلمة بعد صلاة الظهر والعصر جمعا وقصرا، فقلت للناس: نحن أحبابي أتينا إلى صعيد عرفات نريد ماذا؟ أتينا وقد حملنا بالذنوب والسيئات، مد الله في آجالنا، بارك في أعمالنا، ها نحن نأتي إليه شعثا غبرا نابسينها الإحرام، ليس علينا مخيط، غنينا وفقيرنا قد استويا، وها نحن نتمنى ونرجو الله أن يباهي بنا ملائكة السماء. أنا طالبكم طلبة: من كان في قلبه غل على مؤمن، من كان قاطعا لرحم، من كان بينه وبين مسلم شحناء، يا صاحب الأحزان والغل في قلبك أخرجهم، أن تريد من الله أن يعتقك الآن من النار. فتقدم رجل من أهل المدينة بعد نهاية الكلمة وهو كبير سن يهادى بين رجلين ابنين له، فقال: أريدك يا مطوع. فقمت معه وأخذني إلى آخر السرادق الكبير، ثم بكى وقال: أنا رجل من أثرى الناس، عندي من الدنيا ما لا أستطيع أن أحصره، تجارة نامية، أسهم وخير وعقار، وبيني وبين الناس مشاكل، ومشاكلي في المحاكم لا حد لها، حقوق لي وحقوق مشتبهة، وقد أقرضت ناس كثير، اللي لي على الناس، اسمع الرقم: 18 مليون ريال يا شيخ. أقول لك هالرقم يا شيخ عشان تشهد بعد قليل مع ابنين. أشهدك في هذا اليوم الذي نريد العتق من النار فيه، وما رؤي الشيطان أحقر ولا أصغر فيه من ذاك اليوم، ورب العالمين يباهي بنا ملائكته، وهذا اليوم هو يوم المباهاة ويوم العتق، ما أكثر مما يعتق الله من ذاك اليوم. بكى ثم تحشرج ثم قال: اللهم يا رب أعتقتهم، غنيهم وفقيرهم، يا رب لي قضايا ومظالم في المحاكم ثابتة، لو ذهبت أراجع فيها لثبتت لي، إني أعتقهم فأعتقني من النار. ثم جثى يبكي. ما أجمل أحبابي، بعضنا على 18 ريال ما عفا، مو ب18 مليون. وبعضنا أحبابي لا زال يقول، بعضهم لما قلت له: يا أخي طهر قلبك، قال: والله يا شيخ ودي أني أشيل أبو فلان فوق راسي ونطب جميع في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من الغل الذي في قلبه على أخيه. قلوب محتلة، قلوب مسلوبة، قلوب مسكونة، قلوب مقتطعة. ولذلك أيها الأحباب، نحن هنا نتكلم، تريد السعادة، تريد انشراح الصدر، تريد انشراح الخاطر، أخرج ما في قلبك للخلق من غل وأبشر. وقفة. أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وعن أبيها، وصلى وسلم على زوجها عليه الصلاة والسلام. أحبابي، كل واحد منكم لو قيل له ولو أن دماء ابنه قد سالت، ولو أنه أخذ ماله، ولو أنه شج رأسه، ولو أنه قذف، ولو هل الذي وقع عليك من المظالم من الناس أشق عليك من قذف أم المؤمنين عائشة، أم أن قذف أمي وأمك عائشة أعظم مصيبة تحل بالمؤمن؟
هل قذف أم المؤمنين أعظم عليك وعلى قلبك من اللي فعلوا بك الربع ذوليك اللي ما عرف اسمهم؟ بلا شك كل مؤمن سيقول والله إن عرض محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام فداه عرضي ودمي وأبنائي وما ملكت، بل دماء أمة الإسلام كلها فداء لعرضه. طيب أحبابي، ماذا قال الله مخاطبا نبيه عليه الصلاة والسلام والصديق والأمة بعد جريمة والله نتمنى أن نفدي ذاك العرض بدمائنا؟ عليه الصلاة والسلام الطاهرة المطهرة أمي وأمك عائشة تقذف وقاذفها أيحب؟ والله إنا نحب قاذفها لأنه تاب ولأنه طهر بالحد ولأن الله أنزل في كتابه وليعفوا وليصفحوا. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ أحبابي، تعليق العفو عفو الله مرهون بعفوك، إن عفوت عفا. إذن أنت اللي ساجن نفسك، أنت ساجن لنفسك. وبعضنا أحبابي حساس، سأذكره، حساس ما يقبل الكلمة ويقلب الشيطان عليه المعاني ويسيء الظن في المؤمنين، ودائما إذا أتيت إليه تنصحه قال وقلنا وقال لي ونقل لي فلان وفهمت وأعرف وش قصده. تعرف وش قصده؟ القصد ما يعرف إلا الله يا ابن الحلال. أنت جهاز أشعة مقطعية تكشف على القلوب، الله يجزاك خير. أنت تعلم ذات الصدور. العليم بذات الصدور هو الله، هو الذي يعلم ما تكن صدورنا، هو العظيم. ولذلك اقبل من الناس ظواهرهم وكل سرائرهم إلى مولاهم حتى تعيش سليما سعيدا، وإلا وربي فإن الصدر يكون مستودع الأحزان، مستودع الآلام، مستودع. أحبابي، لاحظ بعضنا الآن هو الذي سبب ما هو فيه. أنت بعضنا يشتكي أن الراتب منزوع البركة، والزوجة تقور العين لا تقر العين، والأبناء يتنافجون من حوله ويتنافرون، صحيح؟ ويقول والله يا شيخ كل ما طقيتها عدلة انقلبت عوجة، كل ما بغيتها تزين شالت. والله إن عندي كل شيء إلا الراحة، مطمئن. حتى أن بعضكم ما شاء الله الشيب اللي في لحيته مو من طول الليالي، من كثر ما خاف على العيال وخاف على الدنيا يلاحق حتى شيبت عيونه ولا لحق، وإلى الآن ما وقف على ساحل الراحة ولا زال قلقا مضطربا قلبه واجف مسكين. متى نرتاح يا شيخ؟ ما في راحة في الدنيا كاملة، الراحة في الجنة. لكن يا شيخ في ناس مطمئنين، في ناس مرتاحين. تدري من هم؟ استمع إلى ميزان السعادة. تبي ترتاح؟ من اليوم قرر قرار: أنا ليس لي حق على أحد، وكل أحد من المسلمين له حق علي، عشان ما نشرح على أحد ولا نلوم أحد، ونبدأ نعمل ونبذر الخير دون أن نرجو نوالا من أحد. ومن أخطر وأكبر الأمراض القلبية اللي تجعل الصدر متلوث يوم أن يعمل الإنسان عملا ويريد من غير الله الجزاء. صدقون أحبابي، لو مات بعضنا الآن تجدها الآن باني مساجد، حافر آبار، طابع كتب، أسلم كافل محفظين، كافل دعاة. والله لو مات يخشى عليه أن يكون من حطب النار، أعاذكم الله من النار ووالديكم المسلمين. لما؟ أن يتقرب بهذه القربات كلها ومع ذلك كله يعذب. نعم، ملوث بأخطر مرض، أخطر من الإيدز وأخطر من كورونا وأخطر من تقطيع الأقدام والأيادي. ما هو المرض؟ الرياء. أنه ما كان يريد بعمله الله، كان يبغى مدح الناس. فعلت لكن يا كد مالك خلف. فعلت لكن مع عميان، مو مع ناس يشوفون. فعلت ثم يضرب اليمين على اليسار وينفخ هواء ساخن. لو واجه واحد شواه جزاه الله خير كأنه مقهور، يقول من الناس يجحدون المعروف. لا، الناس مو بيجحدون المعروف، هكذا خلقوا، لكن قلبك خربان، كنت تريد بعملك غير الله. ومن كان يريد بعمله غير الله فأول عذاباته أن ينقلب عليه من كان يعمل له، ويوم القيامة سيقال له اذهب إلى من كنت ترائي عندهم. إذن أحبابي هي دعوة في هذا اللقاء، دعوة أيها الأحباب أن نطهر هذه القلوب، وأن نحاول أن نجلو تلك القلوب، وأن نعلم أن الجنة التي نريدها
أن نربي أنفسنا وأبناءنا على سلامة الصدر حتى تكون القلوب طاهرة، فإذا كانت الأحباب القلوب طاهرة عشنا سعادة. الإمام أحمد قد جلد في فتنة خلق القرآن، وقد جلده المعتصم، فكان بعض طلابه يقول: يا شيخ هل أبرأت المعتصم؟ أبو إسحاق كنيته، يكنى بأبي إسحاق. هل؟ قال: كنت قد أبرأته وأنا أجلد. كان يجلد ويقول: اللهم اغفر لأبي إسحاق. الله على طول ما يبي الجلدة الثانية تجي إلا وقد أبرأه من الأولى. أي قلوب هذه؟ أي قلوب؟ ويقص لي رحم الله طالب الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، الإمام الشيخ كان قاضيا في الدلم، وكان الشيخ عنده جمع من الطلبة، والقصة سمعتها بأذني من الشيخ عبد الرحمن بن جلال رحمه الله رحمة واسعة. يقول الشيخ أن أحد طلاب الشيخ تركه الشيخ إماما لجامع الدلم القديم وذهب إلى الحج. فلما ذهب الشيخ إلى الحج مات رجل كان يناوئ الشيخ ويشتم الشيخ ويكنيه بأقذر الكنى. فلما مات غسل وأدخل في جامع الدلم القديم. فلما دخل فقال طالب الشيخ اللي هو خليفة الشيخ على الإمامة نائبه، قال: من هذا؟ قالوا: فلان ابن فلان. قال: لي يسب الشيخ؟ قالوا: نعم. قالوا: صلوا على ميتكم. والله ما أصلي عليه، وكان يسب شيخي. صلوا عليه، أنا ما أقول لكم ما أصل، صلوا أنتم. فارتجت القرية وتحدث الناس، وتقدم رجل وصلى عليه، ثم حملوه وخرجوا به إلى المقبرة. والمقبرة يتمر بجرف في السيل، كان فيه طين وكان فيه غبار، ساروا به. يقول الناس بدأوا يتناقصون كأنهم يعني كرهوا هذا الميت لما كان يصنع في حياته. دفن الرجل وأبناؤه في هم ليس بعده هم، كأن الناس قد هجروه وهجروا الصلاة عليه. فأتى الشيخ من الحج، وأول سؤال بعد أن صلى بهم وتقهووا عند الشيخ قال: هل حدث أمر بعدي؟ قالوا: نعم، مات فلان رحمه الله رحمة واسعة. الشيخ يترحم عليه. قالوا: يا شيخ لكن العجيب أن فلان وهو من أسن طلبة الشيخ هجره. طالب الشيخ هذا منتشي مبسوط أنه تقدم بعمل جليل نصرة لشيخه. فقال: يا شيخ أنا ما صليت عليه. فتغير وجه الشيخ وعلاه الغضب: ويحك، هجرت مسلم من الصلاة؟ قال: فلان ما تعرفه يا شيخ؟ قال: بل أعرفه. قال: كان يشتمك. قال: ومن أنا حتى إذا شتمت يهجر مسلم يشهد أن لا إله إلا الله من الصلاة؟ ثم تكلم عليه حتى بكى الطالب خوفا من الشيخ أن يطرده، ثم لبس بشته وأخذ عصاه، ثم قال لقائد: تعال معي، اذهب بي للمقبرة. يقول: والغبار قد امتلأ به بشت الشيخ ونعاله حتى وصلنا للمقبرة. ثم صلى ودعا، ثم قال: أهله ودني لأهله. ووقف الشيخ على عتبة الباب يتعبر ويعزي ويقول لهم: أنا والدكم، واللي تبون، وترى فعل فلان ما يرضيني وما أمرت به. يقول ابن من أبنائه: كأن أبي خرج مع الشيخ من المقبرة فرحا بهذا العزاء. انظروا إلى القلوب، انظروا أحبابي، نحتاج إلى هذا. تحتاج الآن نخرج من الجامع ونتوجه إلى ذاك الذي بيني وبين الشحناء والحق لي، أنا الكبير وهو الصغير، وأطرق الباب لله تزداد عز. يبارك في ذريتك، يبارك في ولدك، يبارك في زوجك، يبارك في مالك. من وصلني وصله الله. ولذلك أيها الأحباب، طاعة الشيطان تدمر وتزلزل بعض الناس تحت الأرض. مسكين، أمنيات تحت الأرض. أتدرون أن بعض تحت الأرض لهم أنين وصراخ ونداء وعويل: رب ارجعون. والله بعضهم نعم، والله بعضهم كان في خير، لكنه مات قاطعا لرحمه أو هاجرا لمؤمن من المؤمنين. ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3، وهجروه 3 سنين 4 سنين. هذه القلوب أحبابي جعلوها منشرحة بصنفرة هذا القلب وإخراج ما فيه من غل حتى تكون الحياة أيها الأحباب مزهرة. الآن أقف مع بعض أسباب سلامة الصدر. طبعا ما تقدمت به من الكلام فيه مضمن تلك الأسباب. أول سبب
الدعاء. رب اشرح لي صدري، دعاء الأنبياء، دعاء موسى، دعاء الأنبياء عليه الصلاة والسلام. اسأل الله أن يشرح صدرك، اسأل الله أن يعينك على نفسك. وإذا عزمت إياك أن تستشير في سلامة صدرك من المظالم أو من الغل أو من الكيد والبغضاء، لا تستشر مخلوقا. واحد يا شيخ قاطع عمه وأبناء عمه، ومات والده ووالده ورث القطيعة لهم، أقبح ميراث في الحياة تورث لعيالك غل وكمد وحزن ومشاحنات، وعيالك عقبك ما يصلون أرحامهم بعدك، يظنون أنهم يطيعونك وهم يعصون الله. قال يا شيخ أنا ودي أزور عيال عمي واصلح مع عمي، لكن ما أقدر أعطيك كلمة الحين، لازم استشير إخواني. ما تسمعونها هذه كثيرا؟ لابد نجتمع. قلت ايش رايك؟ ما في مشكلة، رح لهم، لكن أنا ودي تقول لإخوانك هذه الكلمة. قال وماذا أقول؟ قل لإخوانك وش رايكم نقعد تحت لعنة الله ولا نخرج من لعنة الله؟ ندخل تحت غضب الله وقطعه ولا نخرج منه إلى وصله؟ قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نقعد تحت غضب الله ولعنه؟ فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ هي الأقفال التي على القلوب. القلب ما انشرح والصدر ما انشرح، لأن القفل في يد الشيطان والمفتاح في يد الشيطان، أو المفتاح في يد مندوب الشيطان. يمكن مندوب الشيطان أكبر أخوانك، أصغر أخوانك، واحد من جيرانك، واحد ممن تستشيرهم. إذا قال لك لا تصلح فهذا مندوب إبليس لحقد القلوب وغل القلوب، والمفتاح معه. لا تستشر مخلوقا في طاعة الله. خذ القرار اليوم وأكثر من الدعاء حتى يعينك الله. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك. هذا من دعاء الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللهم اهد قلبي، هذا من دعاء الحبيب صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، هذا دعاء قرآني. لابد ندعي يا أحبابي، لأنك إذا وكلت إلى حولك والله أنك تدمر نفسك، ويجيك الشيطان يحزن بينك وبين إخوانك ويحفر الخنادق. كل ما بغيت تطمر قال أنت بترى بتطيح. هذا خندق وهمي، خندق غير صحيح. اقفز وتوكل على الله واعزم، والعاقبة لك، العاقبة لك. خاصة أن كثيرا من الأمراض اللي في القلوب ليست إلا كيد الشيطان وخميرة الشيطان ووسوسة الشيطان. وخطورة عدونا يا أحبابي أنه يجري منا مجرى الدم. لو عدونا مسجون ما طلعناه، لكن إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. وأين سكنه؟ قال الله الذي يوسوس في صدور الناس، مكانه صدرك، وقد التف كالحية الرقطاء على قلبك. فإذا كثر الدعاء والذكر انخنس وتوارى وانشرح صدرك. ولذلك تجد أن بعض الناس إذا تكلمت له الصلح هاج، وبعضهم يطلع أبو عطفة رشاشة، والله أن تكلمت في الموضوع ذا أني مدري الحكم فلان. بسم الله الرحمن الرحيم. هو مندوب الشيطان فعلا، ولا يريدك أن تتكلم في هذا، لأنك يوم أن تتكلم في الصلح عفو وانشراح الصدر إنك تهدم بناء طويلا بناه وحفرة عميقة حفرها. لذا أول أسباب سلامة الصدر هو الدعاء، والزم الدعاء. الزم الدعاء. رب اشرح لي صدري، أعني على أمور ديني، اللهم طهر قلبي. وهكذا من الأدعية أيها الأحباب التي بإذن الله ينشرح صدرك إذا اتكأت وتوكلت على الله. منها تدبر القرآن. وإن بعضنا أحبابي مع القرآن في هجر وفي جفاء. أسألك ولا تعلم أحد إلا نفسك، كم ختمت القرآن بعد رمضان الماضي من مرة؟ أتدرون أن القلوب تصدأ؟ قد جاءكم موعظة من ربكم وشفاء. الموعظة هذه هو القرآن، والشفاء هو القرآن، شفاء لما في الصدور. صدورنا تكون أحبابي مريضة ومظلمة
يوم أن يضعف الإنسان مع علاقته بالقرآن. والله أحبابي، أحد مشايخنا الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله وبارك في عمره، أحد طلابه يقول الشيخ يقرأ كل يوم ورده 5 أجزاء، وكان يريد أن يأخذ الشيخ بموعد، فجلس يجلس القرفصاء ويقرأ وقد أغمض عينيه لا يريد أن ينظر إلينا، ونحن نؤشر ظنناه ينظر إلينا. فلما انتهى قام قال الحمد لله، كاد اليوم ينتهي ولم أنتهي من ورد 5 أجزاء كل يوم، وهو رجل تجاوز 60 أو 70. أنا وأنت كم وردنا؟ إذا ضعفت علاقتك بالقرآن مرض قلبك، وإذا طال الهجر مات قلبك. وننزل من القرآن ما هو شفاء وهو موعظة لما في الصدور. إذا ضعف بعضنا أحبابي تعطيه مصحف يوم الجمعة يقول بس اكرم تنك معطيه فنجان قهوة. يا أخي قرآن، اقرأ لك وجه، اقرأ وجهين، اقرأ سورة، اقرأ سورتين. من علاجات الصدر حتى يسلم أن يكون لك علاقة مع القرآن. واعلم أن من أكبر علامات حب الله في قلب عبده أن يدمن، مو بيكثر، يدمن تلاوة كتابه. وانظر علاقتك مع القرآن واعلم بعد ذلك هل قلبك مهيأ أن يتلوث وصدرك أن يتلوث أم لا. اقرأوه واختم في كل 7 مرة، في كل 10 مرة، في كل شهر مرة. لا يغلبنك الشيطان ويثقل عليك، فوالله إذا كان. ولذلك أحبابي كثير منا يحتاج إلى رقية ولا لا؟ لو يفتح هنا استراحة رقية، كان وصلت السيارات الخميس مشيت صحيح، وكل العالم اقرأ يا شيخ، وكلهم بيفتح زره انفث يا شيخ. سبحان الله، القرآن ما أنزل، ما عندنا رقية ذهبية ولا رقية عالمية ولا رقية ملكية ولا رقية. أنت القرآن أنزل لي ولك، أنت إذا قرأت شفاك الله، شفاء لما في الصدور. وأحد أسباب المرض، وللمعلومية أحبابي، إن مرض الصدر معناه مرض البدن أيضا. ولذلك الشيطان إذا قوي اعتل البدن، ضاق الصدر، كثر الاكتئاب. يقول لي طبيب نفسي، يقول يا شيخ في دراسة من الدراسات 33% من أطباء النفس مكتئبين، ويوجد كمية كبيرة من المرضى النفسيين والله يا شيخ يأتون إلي ليس لهم عندي علاج، أعطيهم بعض أقراص المهدئة، لكن هو باختصار ما فهم الحياة. قلت لا، هو فاهم الحياة مقلوبة. هو لو عرف الله وأحب الله ورغب إليه وخافه والله لتسكنن نفسه. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اقرأوا القرآن. بيوتنا بعضها موحشة وصدورنا بعضها مستوحشة، سببها أن القرآن ما نزل، ما قرأه، وإن قرأه ما تدبره. أين قول الحبيب إن البيت الذي تقرأ فيه البقرة لا يقربه شيطان؟ وش معنى مفهوم المخالفة؟ البيت اللي ما تقرأ فيه يدخل الشيطان. والشيطان يقول عن نفسه أنه من قرأ آية الكرسي عند نومه لا يقرب الشيطان ويبات عليه ملك. طيب إذن أحبابي الوحشة التي نشعر بها أحد أسبابها البعد عن القرآن. خذ قرار اليوم، نفداك ونفدها اللحية، طالبك خذ قرارك اليوم، كل يوم جزء 30 وجه 20 وجه صحيح، 20 وجه، كل وجه يأخذ منك دقيقة إن كنت ماهرا، وإن كنت منت ماهر خله يأخذ 3 دقائق الله يجزاك خير، واقرأ في ساعة، لكنك بعد ذلك تشعر بالعافية. نحتاج إلى أن نقرأه تدبرا لنشفى ونهدى. ووالله أني أعجب من رجل ليس له ورد في القرآن ويقول أنا أشعر بقلق شوي وحزن وتخنقني العبرة ودي أطلع من البيت ويتسارع الغضب، وإذا مسكت السيارة أمشي ألعن هذا واشتم هذا. يا شيخ أتعود، لكن يا شيخ ماش الدنيا تعبان، ويوم حلل لقى سكر وضغط وكوليسترول وبداية تجلط، وعندك يا أخي أنت مستودع هموم الله يعافيك، أنت مستودع هموم وأمراض لأنك ما استشفيت بكلام الله. والقرآن يهجر تلاوة ويهجر سماع،
ويهجر تدبر ويهجر استشفاء ويهجر تحاكم. فلا تهجرن القرآن من أي نوع من أنواع الهجر حتى تأمن. بيوتنا تحتاج سورة البقرة، ولا تعتمد على المسجل فيه خير، لكن القارئ في المسجل ما نوى أن يطرد الشيطان من بيتك. والقرآن اللي يجي يبعث الطمأنينة هو القرآن الذي تنوي به. اقرأ جزء وتقرأ المرأة جزء حتى أحبابي تسكن النفوس. أطفالنا حبيبنا عندما رأى أبناء جعفر ابن أبي طالب رضي الله عنه، عندما رآهم بهم السفعة وبهم الهزال، قال: ما لهم؟ العيلة وأنا وليهم. قالت: إن العين تتسارع، يعني عيال ابن أخيك يأتيهم العين، يعني الله حسن مظاهرهم. فعلم أسماء بنت عميس أمهم رضي الله عنها، علمها الرقية. نعم أحبابي، نحتاج نرقي أنفسنا ولا نبحث عن راقي، نحتاج نقرأ القرآن بأنفسنا وليس الشريط فقط. ونحتاج نعم إذا ما انتهى وردك اجلس بعد العشاء، لا تطلع لين ينتهي وردك جزء جزئين ثلاثة. إذا من أسباب الشفاء أن تقرأ ما أنزله الله شفاء ورحمة، وإن لم تقرأ فإن لا شفاء ولا طمأنينة. حتى أيها الحبيب صلى الله عليه وسلم، الحبيب في حديث حسن مر على أهل بيت يبكي صبيهم، عندهم طفل يبكي، قال: استرقوا له. كم من أبنائنا الأطباء قالوا ما فيه إلا العافية، المؤشرات الحيوية طيبة، والمرأة تقول طفشانة، أبي يطلع، أبي يموت، أتمنى. العين التي تردي من شاهق، والحديث لا تعلق العين حتى تردي أحدكم من شاهق، والحديث حسن. معنى ذلك أحبابي إن بعضنا يترك القرآن حتى يجتمع الآلام والأمراض، أمراض النفس وأمراض البدن. فإذا أردت أن تشرح صدرك فابتعد عن هجر القرآن حتى تأمن. السبب الثالث من أسباب القرآن، من أسباب شفاء الصدور وسلامة الصدور، القناعة بما وهبك ربك. كثرة النظر في نعم الغير، ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به. لا تمد عينك في رزق الناس. عذب الناس محاولة محاكاتهم، عذب الناس النظر في النعم غيره ونسي نفسه. ترى بعضنا مو بجائع، لكن لأنه يتعشى على فول الليلة غابط على اللي بيتعشى مضبي. يا أخي الفول فيه بركة، ولا تنظر في رزق غيرك. سيارته توصله، لكن كل ما وقف عند إشارة نظر في السيارة اللي جنبه. بيته مبارك ويستره، لكن كل ما مر على فلة شطب طق الصيد على يد وقال والله أنها حظوظ قهر، ولا أبو فلان كفو يبني هالبيت، والله أني خابر يوم صغير ما يفهم. لكن ثم يعترض على الله ويذهب مهموما مغموما. طهر قلبك، انظروا إلى من هو أدنى منكم ولا تنظروا إلى من هو أعلى منكم حتى لا تزدروا نعمة الله عليكم. حديث صحيح. انظر إلى، ولذلك أحبابي بعضنا الآن يلهث تعبان، مقارنات، عايش حياته في مقارنات، عايش يغير إن تغير غيره، يبدل السيارة إن فلان أو فلانة أو غيره. لا يا أخي الحبيب، احمد الله على ما وهبك، وإذا رأيت شيئا يعجبك قل لبيك لا عيش إلا عيش الآخرة. وترانا فوق الأرض مختلف، بيوتنا متغيرة، وإذا انقلبت تحت الأرض في بعضنا ساكنا في عشة فوقها، وتحته ساكنا في قصر. ولذلك اعمر تلك الدار حتى تصل سعيدا في الدنيا، ولا تحسد إلا غبطة. والذي يغبط في الدنيا كلها كما ورد الحبيب عليه الصلاة والسلام: لا حسد إلا في اثنتين: رجل أعطاه الله المال فينفقه، ورجل أعطاه القرآن فهو يرتله. إذا رأيت حافظ أو تاجر ينفق فتمنى مثل ما لهم دون أن تتمنى زوال نعمة الله عليهم. هذه نعمة. ولذلك من علاجات سلامة الصدر أن تقنع بما وهبك الله. اللي في يدك لك، واللي عند غيرك ليس لك. إذا كنت لابد مريدا ما عندهم قل يا وهاب يا رزاق ارزقني كما رزقت عبادك فقط، أما غير ذلك فلا تتمنى. لما؟ لأن من أخطر أمراض القلب الحسد، وما خلا جسد من حسد كما قال الإمام الحسن، غير أن الشقي يبديه والتقي يخفيه. والحسد ما هو؟ ايش رايكم تكونون معي؟ تعريف الحسد مخيف، عرفه شيخ الإسلام ابن تيمية. كم باقي؟ 5.
عرفه شيخ الإسلام ابن تيمية. لاحظوا الحسد بعضهم عرفه تمني زوال نعمة الله على مؤمن من المؤمنين، هذا لا، ليت هذا الحسد لو أن اللي يتمنى زوال نعمة الله صاحب كبيرة، وهو صاحب كبيرة، يمكن بعضنا ما تمنى زوال نعمة الله على مؤمن لكنه يكره نعمة الله على عبد. ماذا يقول شيخ الإسلام؟ الحسد أن تكره بقلبك نعمة حلت بأخ من إخوانك ولو لم تتمن زوالها، عدم فرحك بها كأنما حلت عليك أنت، هذا حسد فطهر قلبك منه. الله يعافينا في من عافى. يعني إذا شرى جيب لكسس 2017 كأن اللكسس لك وتبارك لك كأنك أنت اللي مالكه، تزوج يا الله أنت وفقه يا رب العالمين، الله يجمع بينكم في خير، بنى بيت يا الله يجعله منزل السعادة ويجعله بقعة مباركة، تزوج ناصية، يدعو ويخرج من قلبه ومن لسانه فرح كأن الذي ملكه محمد ملك سعد. إذا ما وصلت إلى مرحلة هذه فراجع قلبك، وبعض القلوب تحتاج توظيف كامل، توظيف وصنفرة كامل، لأنها تلقاه يغل على عدم حبه لنعمة الله على إخوانه. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، فعاهد قلبك. طيب ماذا أفعل إذا تغير قلبي؟ ودائما الأقران اللي مثل بعض إخوان عيال عم مدرسين معلمين أي أصحاب صنف واحد سباكين نجارين يكون بينهم بعض التنافر والتحاسد. ما العلاج؟ العلاج اللي يطهر قلبك من الحسد الآن طلع لي واحد من أنت بتحبه وبينك وبينه وحاسده على نعمة الله عليه، وأكثر من الدعاء له، اللهم بارك له، اللهم من هذاك اللي ماني بحبه ترى، قال ما أحبه وادعي له يا شيخ. قلت لرجل ذلك قال الله يرزقه تريله سواقها مسرع وملتفت ويصدمه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليه يا شيخ؟ ليه هذا الغل كله يا شيخ؟ مسلم مؤمن أخوك، نعمة الله من الوهاب سبحانه، وهذا الغل في قلبك يمرض قلبك. ولذلك لا يجتمع الإيمان والحسد في قلب مؤمن، لا يجتمعان. والحسد كما قال الحبيب إياكم والحسد فإنه يأكل الحسنات كما تأكل النار العشب، وفي رواية الحطب. ولذلك لو أن الميفا الفرن حطيت فيه فطيرة وجلست فيها طال عمرك وتركت الفطيرة هذه أو الخبزة ربع ساعة وعدت، ما الذي يحصل عليها؟ تتفحم ولا لا؟ فحم، ولو زادت ترمدت. ربع ساعة أحرق خبزة. الحسد إذا في قلبي ولا قلبك له 20 سنة وش بقى؟ أظن ما عندي ولا عند اللي مثلي قلب، راح رماد احترق. ثم إنه يحرق الحسنات يلوث الصدور. وأتقانا هو الذي يفرح لإخوانه ويدعو لهم في الغيب ويدعو لهم والذين تبوأوا الدار من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ولا يجدون في الآية ولا يجدون في صدورهم حاجة. الحاجة الحسد على الصحيح. إذن أحبابي هذا الحسد يأتي لكل أحد. أول جريمة ارتكبت في السماء كبر وحسد، وأول جريمة في الأرض حسد. قربا قربان فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. وش ذنبي يا أخوي؟ يا قابيل وش ذنبي؟ هذا يقول هابيل ما ذنبي؟ قال إنما يتقبل الله من المتقين فقتله. لذلك أيها الأحباب العلاج الثالث القناعة وعدم حسد الناس على نعمة وهبهم الله إياها. ولتعلم أنك إذا ما قبل قلبك نعم الله على إخوانك أنك تعترض على الله. والله موقف فيه قلة حياء من الله أن تقول يا ربي ما لقيت إلا فلان تعطيه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو يا ربي إنك لا تقسم قسمة عادلة بين عبادك، أعوذ بالله. هذا لسان حال الحاسد يعترض على عطاء الله، الله اللي عطاه وعطاك. لكن بعضنا إذا حسد ما ينظر إلى نعم الله التي وهب، عيونه في نعم غيره وقد حرم نعمة الله التي وهبه إياها. ومن علاجات الحسد علاجات الصدر حتى يكون سليما حمل الناس على أفضل المحامل.
تدري يا أحبابي إذا شلنا الناس على محمل سيء وش معناه؟ كل إناء بالذي فيه ينضح، واللي في القدر يطلعه الملاس. إذا رأيت الناس أنك أسأت الظن فيهم وش معنى ذلك؟ أن قلبك أسود، وأنك أنت ممكن تسوي هالخطأ ولذلك توقعته من أخوك، ولا أخوك والله ما يدري عن اللي انت فكرت فيه. ولذلك بعض الناس يقول يوم ما عزمتني ذاك اليوم تبي تحقرني، تبي تهيني، تظني سأفشلك أمام الناس، وهو يقول لا والله ما هذا قصدي، وانت تقول عياذا بالله في الاعتداء والله ان هذا قصدك. والله الكبيرة انت فاتح قلبه شاقا عن صدره، أما تتقي الله؟ لذا أيها الأحباب أقف هنا وأقول أحسن الظن يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. وبعد الأذان نختم بإذن الله. الحمد لله. نكمل حتى وصول فضيلة الشيخ سعد الحجري حفظه الله وبارك فيه. أقول أيها الأحبة، إذن من أسباب سلامة الصدر أن تحمل الناس على أجمل المحامل، والشيطان الذي يجري مني ومنك مجرى الدم دائما يجعل أسوأ الاحتمالات وأسوأ التوقعات وأسوأ الظنون هي السبب الذي سبب. ولذلك في الجوالات الآن ومع ظهور الواتس ومع قرأها أو لم يقرأها، استلم الرسالة أو لم يستلمها، دقيت عليه وشاف رقمي وهو مخزنه ولا رد علي، قطع الجوال ويمكن من قطع البطارية قطع الله رزقه ورقبته. هذا الرجل الحقود واصل إلى درجة. وتجد أن بعضنا كلما أراد أن يسلم صدره على الناس أتى الشيطان فحملهم على أسوأ المحامل. أكذب الحديث الظن، وأسوأ الطرق إلى الوصول إلى قلوب الناس الظن، فاحملهم على أجمل المحامل. فإذا لم تجد لإخوانك عذرا فاتهم نفسك، وهذه من وصايا عمر رضي الله عنه، ابحث له عن 70 عذر، فإن لم تجد فاتهم نفسك، لا تتهمه هو. لماذا يا أحبابي؟ هناك قطاعة وفيه قطيعة بين كثير من الناس سببها موقف من المواقف أراد ذاك أن يبرر وما قبل تبريره، لأن القلب. ولهذا أحبابي وش يضرك أن تحمل الناس على أفضل المحامل حتى تكون سليم الصدر وحتى تكون سعيد؟ يقول واحد انتبه خليك ذيب، لا تصير ابن حلال. أعوذ بالله، ابن حلال أزين من ابن الحرام. يا ابن الحلال، ابن حلال لأنهم حاطين ابن الحلال معناها يعني أنك تصدق كل كلمة وتحمل الناس على أجمل المحامل وتبحث للناس عن الأعذار. والله إنها جنة، والله إنها سعادة يوم أن لا يكون في صدري على مؤمن غل. وإذا بقي شيء في الليل لا أضع رأسي على الوسادة إلا وقد أخرجت كما قلت السجناء وسلم صدري، وادعو لهم. وأعلم بعض الصالحين في زمننا من يدعو ويكثر في الدعاء. قال لي أحد طلبة العلم عابد تقي، قال والله إن أبي يدعو لأعدائه أكثر من أصدقائه، حتى تمنيت أني من بولده وبيني وبينه مشكلة. يا شيخ يرفع الصوت ويبكي، يدعو له دعاء من قلب محب، يقول حتى أطفئ جمرة الغضب، وحتى لا أعين الشيطان، وحتى أن أضيق مجاريه. فدعوة لأحبابي إلى أن نضيق المجاري بحمل الناس على أجمل المحامل. واعلم أن الشيطان سيأتيك ليغويك ويرديك، واقطع عليه الطريق. وأكثروا من الدعاء للمؤمنين. الدعاء للمؤمنين أحبابي من أكبر أسباب سلامة الصدر. ادعوا لهم، كثر، وابدأ بمن بينك وبينه شيء، المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وابو عبد العزيز خاصة وابو محمد خاصة. اللهم بارك في أعمارهم وأصلح ذات بيننا وبارك له في رزقه. ادعو حتى تعلم أنك أرغمت شيطانه. لكن هذه وما يلقاها إلا الذين صبروا. ولذلك قال الله ادفع بالتي هي أحسن، وهذه وربي من الدفع بالتي هي أحسن أن تدفع الوساوس وترغم شيطانك. وهنا وربي تعطى نعيما معجلا وسعة في صدرك. أحدهم لما أتيت إليه أقول له اصلح مع جارك، قال يا شيخ جاري هذا حظه يكسر الحصى. قلت تبارك الله ما شاء الله. قال يا شيخ لو غاب عن محله، يبيعون سيارات، لو غاب عن محله والله إن الرزق كالمطر عليه. قلت
تقول له تبارك الله لا تعين صاحبك. قال يا شيخ هذا ضد الكسر وضد العين، لا حول ولا قوة إلا بالله. وكلما أردت أن ألين قلبه ازداد بعدا، حتى قلت له ما رأيك علاج من علاجات ما أنت فيه أن أدعو وأمن؟ سأدعو لصاحبك. قال آمين، الله يرزق أبو عبد العزيز 100 مليون. وترى إذا قلت آمين رد الملك قال آمين ولك بمثل. قال لا والله 100 مليون كثيرة، مليون وتخب عليه يا شيخ. أي أنه حتى الدعاء هو في الأصل داع لنفسه، لكن الشيطان ما أطلقه. ولذلك أحبابي تجدون أن وجه الذي يسيء الظن في الناس حقود وغضوب، وتجد أن عينيه قد جحظت ووجهه به حدة. والحبيب ماذا يقول في الحديث الذي رواه البخاري عن أم المؤمنين عائشة؟ يقول إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. ألد وكثير الخصومة، حاد الطبع، ما يمكن لا يألف ولا يؤلف، ويتسيد المجالس، ولسانه طويل لو بغيت توقفه ما يهدر، ودائما الناس يخافونه ويخشون لسانه، وإذا دخل في مجلس انفض نصفه وقبع الناس وقطعوا سوالفهم. هادم اللذات، ما هو أبو محمد الله يكرمه. فعلا كتم هذا يظن أنها قوة وأن هذا شخصية وأنها رجولة. هذه عفونة وحزونة وقسوة. وهذا الألد المسكين مما بشر به أنه يبغضه الله. إن أبغض الرجال إلى الله. ولهذا تجد دائما يحمل الناس، يا أخي ما قصد إلا قاصد، فلان يبي يسلم عليك، يهاب البعيد ما يبي، ويبدأ يتحدث. إذن من علامات أو من أسباب سلامة الصدر حمل الناس على أجمل المحامل، ومن الأسباب إفشاء السلام. ليه ما نسلم إلا على من نعرف؟ إن الذي أدمن إفشاء السلام وهو من أسباب دخول الجنة. أفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. ولذلك بعض الناس أحبابي يكون سلامه للناس للمعرفة. عامل ما يسلم عليه، يدخل المجلس ورجال شايل الدلة بقهويك بعد شوي، لأنه عامل هذا مال السلام. طفل يطمره، واحد ضعيف من قومه وجماعته ما يسلم عليه. لذلك حياك الله شيخنا. ولذلك إفشاء السلام من أجمل الأدوية، حياك الله يا شيخ، من أجمل الأدوية التي تعالج بها الصدور. ولذلك إذا كان الإنسان يفشي السلام فاعلم أن صدره قد سلم على المؤمنين، ولذلك يعيش والله جنة وسعادة، نسأل الله الكريم من فضله. ومن أسباب سلامة الصدر أيضا الإحسان للضعفة حتى يرحم ليرحم. أحبابي نحتاج إلى هذه الرحمة التي إذا سكنت قلب أفاضت على من حوله. وبعض الناس في حدة أحبابي، حدة حتى أن أبناءه قد نفروا. وحتى في المسجد ما تلاحظون بعض المساجد يقولون ترى فيها واحد ما يأتي إمام إلا وطرده، ولا أحد يذن في المسجد إلا بالعصا يرفعها في وجهه، لا حول ولا قوة إلا بالله، والناس ينفرون منه، وإذا سلمت عليه ما يرد السلام. وكثير من الناس تقول سلمت يا شيخ على 2 وما أحد رد. هذه ثقافة الشيطان يريد أن ينفر بيننا. الإنسان إذا سلمت عليه ولا رد معنى ذلك أن صدره قد يمتلئ عليه. فأفشوا السلام تدخلوا الجنة بسلام. أيضا أيها الأحباب أختم برسالة، الأسباب كثيرة لكن أختم برسالة، دعوة أحبابي إلى إطلاق السجناء من قلوبنا. واعلموا أن كثيرا مما نرى في حياتنا من تعكر العيش ومن ضيق الرزق ومن ضيق الصدر ومن تلوم الأبناء ومن نفور الزوجات ومن الآلام في الصدر ومن نزع بركة الصحة ومن الضيق الذي نعيشه كله، حتى صار بعضنا سجينا في صدره. أحد أسبابها أن الصدر ما سلم، فسلم صدرك على المؤمنين. الرسالة الثانية، إياك أن تستشير مخلوق في طاعة خالقك، صل ما أمر الله به أن يوصل، وانطلق دون مشورة من أحد، وتأمل قول الحبيب وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. الثالث أيها الأحباب، على المؤمن أن يكون له نصيب من الدعاء، أن يهدي الله قلبه حتى يسكن هذا القلب،
وإلا فإن القلب ما سمي قلب إلا لتقلبه. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. في الختام أيها الأحباب، هنا بعض الأسئلة، ولأنها ليست فقهية سأرد عليها من باب الاستشارة، وإلا مع حضور فضيلة الشيخ مفتي منطقتنا الغالي شيخنا الشيخ سعد لا ينبغي لمثلي أن يتحدث بين يديه. امرأة تشتكي أن لديها أطفال وأن زوجها بينها وبينه نفرة، وتقول أنها إذا قرأت هي ما استطاعت أن تكمل القراءة، وأن أخلاقهم متغيرة، وأن البيت يمتلئ فيه النمل. أنا أقول لأختي هذه العلاج في كتاب الله، العلاج في كتاب الله. ارقي نفسك، فإن لم تستطيعي فيرقيك الزوج، فإن كان الزوج نافرا فانظري إلى محرم من محارمك أو ابن من أبنائك. وجميل أحبابي أن نرقي أنفسنا بأنفسنا. أما يجيب المضطر إذا دعاه، ما تأتي براقي تقول الله لا يهينك اضطر لي واحزن على ألمي وحاول أن تتجسد ألما أو أن تعيش آلامي. نعم الرقات فيهم خير، لكن إذا عجزت عن رقية نفسك فله أن يرقيك، ومن استطاع أن ينفع أخاه فليفعل. وهنا يقول لديه صديق بذيء اللسان هجره، هل أوصيه بالعودة إليه؟ بلا شك، وإن كان جلوسك معه يزيد في البذاءة فيكفي السلام، سلم عليه وحاول أن تستصلحه بالدعاء والنصيحة. ودائما مجالسنا تنقلب شر لأن ما أشغلنا الذين فيها بخير. ولذلك أحبابي أحيانا ينقلب المجلس في بدايته لو أن تتكلم عن جوعه عليه الصلاة والسلام، وأن رسول الله عليه الصلاة والسلام جاع، حبيبنا بكى عليه الصلاة والسلام، قام الليل حتى تفطرت قدماه. تكلم عن هذه المعاني واترك المجلس يتكلم، وأنت صاحب العمل الأول ولك الأجر بإذن الله. في الختام أيها الأحباب، أسأل الله جل وعلا أن يغفر لعبد الله بن صليخة، وأن يجعل قبره روضة من رياض الجنة، وهنيئا له بهذه الذرية التي أنفذت وصيته. وهناك أناس ورثوا أموال وتشاحن أبناؤهم وها هم في المحاكم، وهناك وصايا ما نفذت وأموال حجزت، أبناؤه بررة ولا نزكيهم على الله. اللهم أصلحهم وبارك في أعمارهم، واغفر لأبيهم ونور قبره، واقبل ما قدم له من عمل. اللهم يا رب اجعله نورا يسعى بين يديه ومن خلفه، نور لحده وثبته يا ربي في قبره ووسع له فيه. اللهم إنا ندعوك في هذه الساعة المباركة له بجنات النعيم ولذريته ولمن قال آمين. وشكر الله لصاحب الفضيلة أصحاب الفضيلة الذين حضروا هذا اللقاء، وشكرا لأمير المنطقة الغالي الذي يرعى بيوت الله وهذه المؤسسات المباركة التي يذكر فيها الله كثيرا. اللهم اجعل أعمالنا لك خالصة يا رب العالمين. نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم حرم وجوه الحاضرين عن النار. اللهم واجعل النداء لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات، والله تعالى أعلى وأعلم وأحكم. وصلى الله وسلم على نبينا